السلام عليكم، مرحبا بكم دائما في قناتكم على اليوتيوب حسام للعقار اللي فيها دائما الجديد. اليوم جبنا لكم هذه القطعة الأرضية في عين الشقاق نواحي مدينة فاس. هذه القطعة الأرضية اللي كيف ما كتشوفوا معايا اللي المساحة ديالها 3000 متر واللي مغروسين فيها الأشجار، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. هذه القطعة الأرضية كيف ما كتشوفوا معايا اللي داير بها السور كامل واللي داخل فيها الماء وداخل فيها كل شيء، هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا. هاد القطعة الأرضية اللي كيف ما قلنا اللي دايز فيها الماء، دايز فيها كل شيء وداير بها السور كاملة كيف ما كتشوفوا معايا، ومغروسين فيها الشجر ديال الزيتون هما صغارين كيف ما كتلاحظوا معايا. ها هو ال tuyau ديال الماء كيف دايز كيف ما كتشوفوا معايا، يعني أرض فلاحية بامتياز. الثمن ديال هاد القطعة الأرضية كيف ما شفتوا معايا واللي قلنا فيها 3000 متر هو 26 مليون قابلة للتفاوض. هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. ودائما كيف ما كنقول لكم اللي بغى يبيع ولا يكري ولا يرهن شي عقار يتواصل معنا في هاد النمرة هادي الظاهرة على الشاشة، واللي بغى شي حاجة يدخل يتواصل معنا في الصفحة ديالنا على الفيسبوك، راه فيها جميع انواع العقارات اللي بغيتيها. ودائما ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالكم على اليوتيوب حسام للعقار اللي فيها دائما ويوميا الجديد. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. يعني 3000 متر الثمن ديالها 26 مليون قابلة للتفاوض. ثم هذه هي القطعة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.